أنا خديجة جكون، نحب ناكل الخبز ونحب نعجن الخبز. في 2001 درت فورماسيون في الخبازة على خاطر نحب بزاف نحضر الخبز. درت لا بولونجري هكذا باش يولي يسهل عليا تحضيره. اليوم جبت لكم هذا النوع من انواع الخبز الايطالي اللي يتسمى فوكاشيا، اللي راح نديره لكم بطريقه بزاف هايله، وفي الاخير راح ندير به لي ساندويتش اللي رايحين يعجبوكم بزاف. هذا الخبز فيه لو طو دوميديتي بزاف عالي، يعني فيه 500 غرام تاع الماء ولا اللي هي 500 مليلتر. درت معاها مغرفه صغيره تاع الملح اللي هي 8 غرام، ودرت معاها 10 غرام تاع الخميره ومغرفه تاع السكر. انا اللي زدتها، هو في الاصل ما فيهش في الخبز الايطالي. خديت هنا 600 غرام تاع الفارينه، هبطها ونعجنو هنا غير بلا ماغيز ولا مغرفه، ولا تقدروا ديروه يعني غير بهذه الطريقه بلا ما تكسروا راسكم معاه. راكم تشوفوا كامل درتو علاش درتو في هذه البواطه الكبيره هكذا باش نقدر نعجن الخبز. هذا الخبز عنده العجين تاعو سبيسيال. درك هكذا الليمون نزيد له مغرفه تاع الزيت ونعاود ندخلها فيه. تحبوا تخليوها من بعد راح تدخل وحدها هذا الزيت بلا ما تكسروا لسانكم معاها. هنا نغطي العلبه هذه ندخلها في الفريجيدير ونخليها حتى كيما رايحين تشوفوا معايا الحجم تاعها يزيد، يعني تولي العلبه هذه درك هكذا معمره كامل كيما راكم تشوفوا فيها معايا. نحكموا الطراف تاع العجينه وندخلها لداخل كيما راكم تشوفوا معايا. مانيش نكسر في الخميره كيما في الخبز الجزائري، راكم تشوفوا نفس القاعده كيما المطلوع الجزائري. انا دائما نجيب نقارن بين انواع الخبز ولا انواع الاكل في العالم. اليوم رحنا لايطاليا، الخبز درنا له هذيك المرحله الاولى ولا الخطره الاولى درت له هكذا، دوك نديروا المره الثانيه نعاودوا نلموا العجينه للداخل. هذه الطريقه راح تخلي الهواء يدخل للداخل وتخلي الثقوب تاع الخبز تاعنا يجيو كبار. هذه الطريقه في ايطاليا يعملوا بها في كثير من انواع الخبز لي بريوش، يعني ما لازمش نكسروا الخميره، ندخلوا هكذا الحوا بهذه الطريقه اللي راكم تشوفوا فيها. درت هذه المره العمليه نديروها 4 ولا 5 مرات بهذه الطريقه. من بعد خليتها خمرت وعاودت لميتها ودهنت الزيت هكذا كيما راكم تشوفوا. فشفش الزيت في السنيوه ونحكموا العجينه ونعاودوا معاها نفس العمليه اللي راكم تشوفوا فيها هكذا، نفس الطريقه نفس العمليه نعاودوها. نخليوها نغطيوها بالبابي فيلم ولا بسربيته ونخليوها حتى تزيد تخمر. شوفوا هذوك النبابل كيفاش طلعوا. انايا ما كانش عندي الوقت بزاف. هذه العمليه اللي درتها الاولى تقدروا ديروها عده مرات. هنا هذه السنيوه تقدروا تخليوها فيها مده حتى لمده ساعه ونص ولا اكثر وهي تخمر هكذا باش يجيكم خفيف بزاف. انا المهم جبت لكم الوصفه والطريقه وانتم عاودوها. شوفوا هكذا وجاوني دوك النبابل، ما نحكي لكم. شوفوا هذوك النبابل كيفاش راهم يبانوا وراهي منبله بالطبع والشام بصح وشنو، كل ما تعطيوا لها وقتها راح تجيكم خير اكثر. هنا زدت لها هنايا واش درت لها من الفوق، درت لها لا طوماط سوريز، درت لها الزيتون خضر دي نوايوتي، زدت لها زيتون كحل، وزدت عطرتها بالعشبه اللي نحبوها كامل اللي هي اكليل الجبل، وزدت لها ديك القطيره تاع الزيت بالفوق ولا لو فيلي دويل دوليف اللي زدته لها من الفوق. زيت الزيتون لازم تكون عندكم زيت زيتون شابه، وزدت لها نص حبه بصل من الفوق قطعتها لها كيما راكم تشوفوا. ونحكموا هكذايا فابوريزاتور ولا هذه المرشه تاع الماء ونرش لها من الفوق. هذه في الخبز واش يدير لنا الماء، يخلي الخبز تاعنا الوقت باش يطلع ويتنفخ وما يبسناش، ما يديرش لاك خود ثمثم وينشف لنا وما يطلع لناش. هكذا يجيكم خبز بزاف منبل كيما شفتوه معايا كيفاش طاب. هنا عندي طون، تحبوا تستعملوا طونه بالزيت ولا انا استعملتها في الماء مع المايونيز. تخلطوها مليح مع المايونيز ومن بعد تحكموا الخبز. شوفوا كيش جا لداخل وهذوك الثقوب يجيو بزاف كبار، يجي يتفشفش كي البونج. هنايا نحكموا بعد ما قطعتهم هكذا مربعات نقسموا الوحده على زوج في الوسط، يعني نديروا على جزئين من التحت ومن الفوق ونحكموا. شوفوا العجينه كيفاش راهي تهبل، يعني الخبز راهو بزاف هايل جاني يهبل. ناخذ هنايا الفرomاج نحكموا هنايا شلاضه غسلوها مليح، حطوا فوقها مغرفه كبيره تاع الطون معمرها مليح، وديروا فوقها لا طوماط سوريز، وراهو عندنا بالفوق الطوماطيش، عندنا الزيتون، تحبوا تزيدوا لها مايونيز الهريسه. هنا نتوما حرين كيفاش تحبوا تقدموا هاد لي ساندويتش فوكاشيا لوليداتكم كي يجيو من القرايه، يجيو بزاف حاجه سهله، ولا تقدروا تقدموهم مع عدس مع اللوبيا شربه. انتوما حرين. هذه هي ساندويتش تاعنا تاع النهار اليوم. نتلاقى بكم انايا اليامات الجايين مع ميمي بنتي، اليوم هذه حضرتها وحدي. نتلاقى بكم اليامات الجايين ان شاء الله غير مع جديد. دمتم بخير، السلام عليكم. ما تنساوش ديرونا ابوني على القناه على الصفحه تيك توك انستغرام. سلام.